Bonsoir، بربي تنصحني نعمل formation عندك marketing digital ولا نقراها في ال fac؟ حتى كان تقراها في ال fac راك باش تجي تقراها عندي من بعد. علاش؟ على خاطر في ال fac تقرا حاجة اللي هي académique اكثر، وال inconvénient الوحيد في ال fac مش مشكلة في ال marketing، خاطر ال marketing باش تقراه مهم، لكن باش تقرا مده عامين ولا 3 سنين مش كان ال marketing، باش تقرا مع برشا حاجات. هذاك علاش كي تعمل formation accélérée كيما ال formation تاعنا زاد، مش اي formation juste عند centre de formation جايب formateur قاري اربع كتب. احنا agence digitale نخدموا فيه ونخلصوا عليه، معناها نعلموك الحاجة اللي بالحق كي تتعلم تنجم تخدمها وتخلص عليها، مش فقط تتعلمها وتقعد تتفرج. Donc اذا كانك انت مازلت صغير في العمر ننصحك تقرا في ال fac، فرد وقت تسجل في ال formation تاعنا avancée، هكاك déjà تتعلم les fondamentaux plus تتعلم ال pratique وتنجم تفريلانسي وانت مازلت تقرا. اذا كانك في niveau نتاع reconversion والا déjà قاري حاجة اخرى باش تعاود تقرا في ال fac، ننصحك وقت تاخذ formation accélérée فرد مرة باش ما تقعدش تضيع من عمرك وقت.